لطالما ورد إلى مسامعكم الطائرات المسيرة والمركبات المسيرة وقدراتها الفتاكة في الكثير من الاختصاصات وخاصة العسكري. لكن هل سبق أن سمعت عن القوارب المسيرة؟ نعم، للقوارب نصيب في مجال القيادة الذاتية، فمن يبتكر هذه القدرات ليس صعباً عليه أن يصنع قوارب مسيرة. هناك شركات عالمية تطور قوارب ذكية ذاتية القيادة، من المتوقع أن تحدث ثورة في عديد المجالات وخاصة العسكري، وأن تغير أساليب القتال في الحروب. مجال القوارب المسيرة بدأ حديثاً يطرق أسماع المتابعين ويثير الأسئلة حول آلية عملها ومواصفاتها، لذا أعيروني تركيزكم لنبحر سوياً في عالم المسيرات البحرية ومدى قدراتها في إحداث تغيير في سلاح البحرية للجيوش. الجيوش تتنافس. رغم أن استخدام القوارب المسيرة يعد تجربة حديثة، حيث لا تزال هذه المسيرات تؤدي مهمات عسكرية قليلة ولا تشارك في معارك قتالية، إلا أن التنافس بين الدول على تصنيع وامتلاك هذه المسيرات على أشده. فعلى سبيل المثال الولايات المتحدة الأمريكية، حيث تسعى لتعزيز قوة الجيش الأمريكي البحرية، وفي هذا الإطار انطلقت القوات البحرية الأمريكية في استخدام قوارب روبوتية مسلحة لمرافقة السفن الحربية والدفاع عنها أثناء عبورها في خطوط بحرية حساسة. روسيا، خبراء روس يعملون على مشروع تطوير قوارب مسيرة جديدة لصالح وزارة الدفاع. المسيرات ستكون مجهزة بأنظمة تحكم عن بعد وأنظمة توجيه ذاتي، فضلاً عن منظومات للاتصال مع مراكز التوجيه الأرضية، كما ستجهز بمنصات لإطلاق الروبوتات المائية والدرونات. تركيا، سالكة نفس الطريق التي سلكتها أثناء تطوير الطائرات المسيرة، حرصت تركيا على دخول مرحلة جديدة في تطوير المركبات البحرية غير المأهولة، وكشفت مؤخراً عن زورق MER المسير الذي تقول إنه سيغير قواعد اللعبة بإمكانياته وقدراته. أما إيران فلجأت لأسلوب مغاير، حيث حاولت سفينة مقاتلة إيرانية خطف قاربين مسيرين تابعين لشركة سيلدرون الأمريكية. وفسر الخبراء هذا التصرف بأسلوب الهندسة العكسية الذي تتبعه إيران، أي تفكيك المسيرة ودراسة كل مكوناتها بهدف بناء مثيلتها. مهام متعددة. تمتلك الأنظمة البحرية المسيرة، سواء كانت على سطح البحر أو في أعماقه، ميزات عديدة تجعلها تتصدر وبجدارة مستقبل الصناعات العسكرية البحرية، حيث تعتبر الزوارق المسيرة من أهم ملامح مستقبل الحروب البحرية، كما أنها قادرة على إنجاز العديد من المهمات العسكرية كالاستكشاف وجمع المعلومات الاستخباراتية وزرع الألغام أو كسحها، إضافة لتأمين الملاحة البحرية. كما يمكن أن تستخدم هذه القوارب للتصدي السريع وربما تعطيل مستشعرات الخصم أو في شن هجوم قصير ومتوسط وطويل المدى موجه إلى اليابسة قريباً. برأيك، هل ستغير المسيرات البحرية قواعد اللعبة العسكرية بين الجيوش في البحار؟